بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا الشمس ينبغي لها لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر أن تدرك القمر لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل ولا الليل ولا الليل ولا الليل سابق النهار سابق النهار سابق النهار سابق النهار وكل في فلك يسبحون وكل في فلك يسبحون وكل في فلك وكل في فلك وكل في فلك وكل في فلك يسبحون يسبحون لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم وآية لهم وآية لهم وآية لهم أنا حملنا أنا حملنا أنا حملنا أنا حملنا ذريتهم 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 وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم وخلقنا لهم وخلقنا لهم وخلقنا لهم من مثله من مثله من مثله من مثله وخلقنا لهم من مثله وخلقنا لهم من مثله ما يركبون ما يركبون ما يركبون ما يركبون وإن نشأ وإن نشأ وإن نشأ نغرقهم وإن نشأ نغرقهم وإن نشأ نغرقهم وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون ولا هم ينقذون ولا هم ينقذون ولا هم ينقذون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا إلا رحمة منا إلا رحمة منا إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين ومتاعا إلى حين ومتاعا إلى حين ومتاعا إلى حين إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم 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 اتقوا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم ما بين أيديكم لهم اتقوا
اتقوا ما بين أيديكم لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما خلفكم لعلكم ترحمون وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آياته وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين إلا كانوا عنها معرضين وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة
إلا صيحة واحدة إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون صدق الله العظيم.